السلام عليكم ورحمة الله. شلونكم يا جماعة الخير؟ شو الصحة؟ إن شاء الله بخير. آه بما إنه آه الفيديو الماضي حكيت لكم فيه شلون وصلت ألمانيا وكيف كان الوضع أول ما وصلت، يعني صاحبي إجا وكذا وشفنا ناس. ببعضكم طلب إنه كمان أحكي بتفاصيل إنه وين الواحد يروح أو كيف بألمانيا يعني يسلم حاله أو شيء، أو شلون الأوضاع كمان. بواحد كمان سألني إنه ليش يعني ما فورا بسلم حاله للبوليس مثلا أو شيء بس بوصل ألمانيا. المشكلة إذا أنت سلمت حالك فورا للبوليس ربما هو ياخذك على كيفه على مزاجه وياخذك على كامب على منطقة، يحطك بمنطقة. هون هي الشغلة بتحدد مصيرك بألمانيا. يعني شلون؟ بألمانيا الأوراق مهمة. مثلا أنت بصمت بالمنطقة الولاية الفلانية أو المقاطعة، مثلا الحدود البولندية أو الحدود النمساوية، فأنت خلاص تصير معيشتك هون، استقرارك هون. بالمستقبل تجوز تحسن تنتقل من هذه المنطقة، أما اللي له قرايبين وكذا فيروح حوالي هون أفضل له. طبعا ببعض القرايبين بسود الوجه المهم، فلذلك الواحد من صالحه انه ما يسلم حاله للبوليس، من صالحه انه يتفادى البوليس اول ما يوصل المانيا لحتى يروح المنطقه اللي هو بده اياها. انا مثلا كنت مختار منطقه على حدود هولندا اسمها كولين. هنيك الشغل كتير، وإني أنا رحت حتى لهنيك مشان مدربي، أنا رياضي كيك بوكسينج، قلت بروح لهنيك حواليه، وقال لي تعال يعني وبدبر لك نادي وبدبر لك شغل وكل شيء. فرحت لهنيك بصمت، ومن هنيك حولونا على هي المنطقة اللي هي غير ولاية على حدود الدنماركية، على حدود الدنمارك نحن صايرين حاليا. يعني كمان في رايد أقول لكم، يعني قبل مرة حكيتها بالفيديو السابق بأول فيديو بالضرب الثاني، إنه المنطقة اللي بتجيها مشان تسلم حالك بيها وتستقر بيها لا تتوقع إنه تضل بيها، لأن ربما ينقلوك إنه هون في عندهم مثلا ضغط فبينقلوك على منطقة تانية على ولاية تانية، وأنا هيك صار معي. الأمر الثاني وهو إنه أين أحسن مناطق أو كذا. المناطق اللي على حدود النمسا ما حد مدح بيها، قالوا إن إجراءاتها كثير يعني بتطول، ربما 3 شهور أو 4 شهور وراقة. وأيضا اللي على حدود اللي أغلب المهربين بدخلوا الناس من طرفها هي حدود البولندية، منطقة دريسدن، مدينة اسمها دريسدن. هي المنطقة أيضا ما حد بنصح إنه يضل بيها، أو إذا مسك بيها يعني أموره مو عويصة، بس يعني ما مثل لو راح غير منطقة، لأن هي المنطقة والشغلة شعبها عنصري كثير، يعني بنظر عليك باستحقار. طبعا الشعب الألماني بيبقى عنصري. وثاني شغلة أيضا كمان أوراقها كثير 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 صعبة، يعني فلذلك الواحد يتفادى إنه يمسكوا البوليس. طبعا حتى البوليس ترى لأنه كمان تجيك فكرة إنه والله البوليس عم يراقب وكذا. لما نفتنا على محطة القطارات حتى يعني ما ببوليس. أنا حتى أقل نسبة شفت بوليس بيها هي بألمانيا، يعني بتركيا كنت أطول أشوف بوليس. بألمانيا حتى بوليس صعب تشوف، يعني بتشوف بس بنسبة قليلة، يعني نسبة جدا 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 قليلة. بس إنه تفادى إنك أنت ما يبين عليك إنك سوري أو إنك جاي لاجئ حاليا، إنه جاي لاجئ حاليا لا يبين عليك. يعني مثلا كنت شايل شنطة لا تكون مبين عليها إنه معباية أغراض، أو إنه أغراضك حاول تكون تلبس بس توصل إنك تغير أغراضك تلبس لبس جديد. ولا تمشوا بمجموعات، تمشي انت ومعك شخص صديقك اللي جاي معك او 3 يمشوا. اذا كنتوا 4 يمشوا كل 2، مثلا 2 يمشوا قدام و2 يمشوا ورا 100 متر وانتوا جاي عن محطة القطار، مشان البوليس ما يطلعون هذول الداخلين غرباء جدد فيمسكوكوا ويبصموكوا بالمنطقة اللي انتوا مسكوكوا بيها. مشان هيك تفادوا ان تمسكوا عند البوليس. برلين قالوا لي عنها كثير زحمة بيها. برلين مدينة العاصمة تبع ألمانيا زحمة كتير، وأيضا الإجراءات الأوراق بها كتير صعبة. غير مناطق هذول ال3 مناطق، برلين العاصمة، وأيضا حدود النمساوية وحدود البولندية اللي هي مدينة دريسدن اللي فوتوا عليها المهربين، فوتوا عليها الناس. هذول تفادوا انكم تبصموا بيها او تضلوا بيها. واذا بيلك قريبين او اصدقاء احسن تروح عليهم، تصير حواليهم افضل. والشغله المهم انك عند بتوصل المانيا ولسه لا تضل، يعني مثلا جيت عند صاحبك لا تضل عنده شهر. انا شفت واحد هون يضل عند اخوه شهر بعدين انت سلم حاله وبصم. انت بهالشهر هذا يعني المانيا اوضاع متقلبه، الاجراءات متقلبه. انت بهالشهر هذا جزء فات شيء من 2000 شخص 3000 شخص بهالشهر هذا اللي انت ما سلمت حالك به. انا ضليت بسلم حالي اسبوع
ظليت قاعد عن صاحبي أسبوع، يعني كنت أما أفكر أطلع على السويد، فمشان هيك ما سلمت حالي فورا. بهالفترة هي ما يقارب 500 شخص بصموا قدامي، يعني فهمت علي شو يعني. فأنت تسبق خلص، قعدت يومين 3 ريحت، لا مو مثل هذاك الشخص شفته ضل شهر عند أخوه قاعد شهر إيش عم تسوي ما ليش. ففورا نقدم على الدولة بصوم، لأني فترة القعود هي ما تروحها على الفاضي يعني خلاص أنت جيت على ألمانيا، ابدأ بهدف، ابدأ بتحسين الأحوال، ابدأ بشغل. أنت ما جيت على ألمانيا مشان تفلت، ما جيت على ألمانيا مشان ترتاح بس، ما جيت على ألمانيا هي صح بيها راحة الحمد لله. جيت على ألمانيا مشان أيضا كمان تعوض أهلك المصاري اللي حطوهم عليك، توفي المصاري. يعني أغلبنا جينا بالدين، توفي المصاري اللي دينتها. تحاول تتعلم لغة، يعني مش فقط أنا شفته الناس مجية متكي هيك، أو بعضهم شفته إلى سنة متكي هيك والله شو عم أخذ راتب وخلاص. طيب بعد 5 سنين أطلع هيك ألمانيا، أنا إيش عم أعرف هذا البهيمي، عم أعطيه عم أعرفه مشان إيش؟ لا عم يتعلم لغة يتواصل مع الشعب، لا عم يشتغل وعايش بس على الراتب. وهيك حكيت لكم شلون أين أفضل مناطق مشان تسلموا حالكم بيها، أو مو أفضل مناطق، حكيت لكم المناطق اللي تحاولوا تتفادوها، اللي هي حدود النمساوية والعاصمة برلين، وأيضا كمان حدود البولندية، مدينة دريسدن وما حولها. اللهم صل على سيدنا محمد. في نقطة حابب أنوه عليها، ما أريد أطول الفيديو، خلاص كل يوم فيديو طول من 5 إلى 6 دقائق، هيك أحسن يا جماعة الخير. كل يوم نحكي عن شغلات. اللهم صل على سيدنا محمد. إنك لا تفكر راح تعيش بالمدن. أغلب الناس اللي بيبصموا، أو يعني 90% منهم بفرزوهم على البلدات والضيع القرى. شفت أنا واحد أخو ابن عم ولا صاحبي عبده عايش بضيعة، يعني ما بيها يمكن 15 بيت، يعني عم يفرزوا الناس على الضيعة أكثر. يعني اللي إجا قريب على مدينة بعيد عنه ساعة، مثلا فرزوه حوالي هامبورغ، مدينة هامبورغ، إذا فرزوك حوالي هامبورغ بعيد عنك ساعة، حميد ربك. يعني تكونوا بالصورة، يعني اللي يروح كثير من عمرك هون بالباصات والقطارات كثير من يومك راح يروح يعني قطارات وباصات. فاللي بيكون متعود أنه ركبة الباصات والقطارات وراسه ما بوجهه، هذا أمر جيد وخير. إن شاء الله بكرة فيديو جديد راح نحكي أيضا عن الاكتئاب. هون شلون بعضهم يكتئبوا هن قاعدين بالكامب، وشلون أيضا تحسن إنك ما تكتئب وتكون متعايش مثل حكايتي يا أخي، مبسوط الحمد لله الله يسعدكم. يعني بعض التنويهات. والسلام عليكم ورحمة الله. وإيش بي عندكم أسئلة اسألوني بالتعليقات، أنا شلون تحت أوامركم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.